Guys، اليوم حيكون يوم كبير، زي ما بتعرفوا اليوم هو يوم حفلة الخطبة ان شاء الله. شفتوا الفيديو الماضي لما انا تقدمت لصبا، الفيديو كثير ضرب، حتى صورتي مع صبا على الانستغرام جابت مليون like، ما بعرف اذا في شو مليون يعني. فزي ما قلت لكم الليلة حفلة الخطبة، وهلا انا عند محل البدل. شوفوا يا جماعة، هاي بدلتي، لو تلاحظوا عليها في اشي غريب فيها، طلع هدول طالعين، شو اسمه هدول؟ lavalier، لافلاي، لافلاس؟ ايه؟ هي البدلة جاية على style، بتعرفوا هارفي سبيكتر؟ هي نفس الشيء، طلع هون في جيبتين هون جيب واحد، والقماش ايطالي، okay ايطالي. عملوها علي بالضبط، يعني قاسوا كل، يعني هيك كل شيء، حتى ظهري مثلا كم هيك كم هون هون، جاي يصبي علي. وهذا البوت اللي جبته يا جماعة، شوفوا شوفوا التفاصيل، هذا style ايطالي، مش عارف ليش كل شيء ايطالي. اذا والله العظيم مش انه انا يعني اوه لا بس بدي بوت ايطالي، لا لا انا هيك زبطت معي خلص. اوه ريحة البوت الايطالية كالعادة يعني، بلبسش غيرهم، انا ما بلبس غيرهم. وهذا الكوت اللي حلبسه فوق البدلة، شوف قديش فخم، قديش فخم. هيك خلصنا، يلا نروح نلبس. مش طبيعي شكلي حلو، هسه صرت مغطس نساء، جاي اصير جد مغطس اليوم خطبتي، خلص راحت علي. صبا بمزح، صبا بتحضر فيديوهات. سيرة صبا يا جماعة، عملت قناة مشتركة مع صبا، نزلنا فيها أول فيديو إلنا، حتكون ال link في ال description، روحوا اشتركوا. الله هلا والله. هلا بدنا نروح نجيب صبا يا جماعة من بيتها، let's go. Hi خطيبي. الآن أنا وصبا حنروح على الصالة. Hello. وبدنا نعمل جلسة تصوير، عشان يعني بصراحة صعب صعب تشوفوا صبا لهي الدرجة مرتبة، فنحاول ناخذ أكبر عدد من الصور. انت المفروض تحكي عن حالك. صراحة أنا بلبس بدلة مرة في الحياة. أنا بحياتي ما كنت هالقد مرتب، بحياتي كلها، يعني أنا هسه أنا في أعلى مراتب الترتيب. هلا إحنا رايحين على البدري على الصالة قبل ما أي حد يجي عشان نبلش التحضير، ونجهز المكان كذا، وعشان إحنا نجهز كمان. Let's go. وصلنا على الفندق وصبا لبست الفستان تبعها اللي تبع الحفلة، وانا لسه ما شفته، فهم بدهم يعملوا زي مفاجاة، لازم هسه اعمل حالي كثير متفاجئ يعني، whatever شو ما لبست، لو لانها لابسه بيجامه لازم اتفاجئ كثير، خلص. الله شو الحلاوة؟ بس لازم اعمل لك هيك؟ ايش هذا؟ حلو؟ بجنن كثير حلو. مش نفس الصبا اللي كنت قاعد معها قبل شوي. ألف مبروك. هلا والله، متى بوفيه؟ بكره. صح كثير حلو. طيب هلا هاي أول مرة صراحة بنشوف المكان وهو جاهز وكثير حلو. تسطل مش طبيعيين. طلعوا انتم عاملين الكراسي أسود، عاملين الورد أحمر. يا أخي احنا unusual people. طيب هلا بدنا ايش نتصور؟ Let's go. خلينا نبين حالنا رومانسيين للركب، خلينا نخلي الناس كلها عندها جفاف عاطفي. كذاب، مش رومانسي والله، انه هو هي مرة واحدة وتدرب عليها كمان خلاص. كمان دربت كثير، دربت شوي. برضه فيش حدا بتدرب يكون رومانسي. يلا 1 2 go. زي ما انتم شايفين photoshoot، بنزل صور على انستغرام، ترقبوا. طيب خلصنا تحضير الحفلة، تصورنا صور حلوة، وهلا خلص ما ضل اشي، ضل بس ننزل تحت ونروح على الحفلة. طبعا حاليا كل الناس اللي احنا عازمينهم قاعدين بيجوا، اصحابنا واحبابنا. يا جماعة اليوم خطبة الأبو الرب، أنا مش مصدق إنه كازينتي عملها. صبا رجع فكري. فكري هذا خطب وخلاص. شجع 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 يا زين ما اخترتي. وجه لك كلمة لأبو صبا. أبو الرب ان شاء الله بالرفاه والبنين. هاي لما يترفع الواحد. لا هاي مش هسه. ألف مبروك ان شاء الله. يعني ايش بيحكوا اذا بهيك حالات سعد؟ ابو الرب وصبا يسعد دينكم، بنحبكم، جايتكم من فلسطين اليوم. الله يفتحها بوجهك اخوي. اول شيء انا كثير مبسوطة انه واخيرا هيك عملوا شيء هم مبسوطين عشانه، انا مبسوطة عشانهم. الف مبروك. ابدعت. الف مبروك، كثير مبروك كثير. اللي ساعة بستنى غيث مروان والشباب ينزلوا عشان اعمل معاكم مقابلة، لكم ساعة تتصوروا، يلا خلصون. شو بتحب تحكي لابو الرب؟ مبروك يا bro، وطلعت قصدي انحبست بالقفص يا مسكين. بالك يا رب. فينا اقول له يا حيوان؟ طبعا ال vlog تبعه يا حيوان يا محبوس بالقفص. جماعة هذا الزلمة طلباته كلها اوامر، اي حدا بيعصبه اقسم بالله بكسرنا كلنا. الاكل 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 بوفيه. شو حاسس بمناسبة انك اول مرة تحضر خطبة حدا؟ بالعادة بتطقع لك وبتطلع تطلع برا. والله اخوي بصراحة مش عارف شو دمرني، خلص بديش افوت، بديش افوت. حاسس انك مبسوط صح؟ لا انا مش حفوت، انا بس هون خلص هيك. اوسي احمد وصبا. هي احمد وصبا ولا لا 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 احمد الشعرات حلوين صحيح؟ بالله عليك. لا تعال انسى احمد وصبا، تعال احكي على شعراتك. كيف والله؟ حلو والله. حيلخبطوا بيني وبين ابو الرب صح؟ شوي. عمر اخوك هسه خطب، الاعين وين هسه موجودة؟ عليك. ليش؟ صاحبه اللي تخرج معه. المهم الاعين هسه على عمر بده يخطب، فاحكي لنا كيف الضغوطات العائلية موجودة عليك؟ هذا المايك شغال ولا لا؟ ضغوطات شديدة جدا، لانه كل حدا بيحكي لي عقبالك. لا يا زلمة، كيف بتواجه هذا الاشي؟ اخطب؟ مش عارف كيف واحد بواجه عقبالك. مبروك، وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله نشوفكم من. شو شعورك؟ شو شعورك انه واحد بيعمل معك لقاء؟ دائما انت بتمسك المايك وتحكي مع الناس، شو شعورك؟ شو شعورك؟ والله يعني لازم تحكي. انا ماسك مايك وانا مش قادر امسك، خليني امسك وانا ابدا هيدا احكي. انا كثير مبسوط اني جيت على خطبه. شكرا اخوي، شكرا. ان شاء الله يا رب عقبال ما تجيك وحده يا ابو النشيط وتعطيك high five. اول شيء بحب احكي لصبا وابو الرب الف مبروك. بس عشاني. ثانيا لولا الفيديو ما طلعت حلوة الاغنية، ولولا الاغنية كان طلع اشي ناقص. الف الف مبروك يا رب، اخيرا يا ابو الرب كبرت، شفناك مش single وبطلت. والله فاجأنا كلنا وعملها. والله صراحة الف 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 مبروك ابو الرب. شلف شلف شلف. ان شاء الله يا رب افرح فيكم اكثر، وعقبال يا رب ما اشوف اولادكم، يا هذا احب يوم على قلبي يعني. بس احلى اشي يمتاز هون يا اخوان، الناس اصحاب الكروش كلها شافطه كلها. مدد عن جد والله الف مبروك صبا واحمد. صراحة انا بتعرفوا ليش اكثر شيء مبسوطة؟ عشان انا اليوم جاية يعني بصفة الخطابة تبعيتهم، فمبسوطه. يا جماعة في أغنية أنا صار لي فترة عم بجهزها. هاي أغنية للخطبة، إهداء للخطبة. حلو. Oh! اقول 1 تفتح. okay 3 2 1. اكبر كيك بتاريخ اليوتيوب العربي. مني لاحمد ولصبا، الف مبروك والله، هديه مني ومن هبه ومن الاء. هي اكبر كيك عملت العالم العربي. برافو. خليك بصالة، تعال. هلا والله يا جماعة، بدنا نولعها هسه، بدنا نعمل اقوى حركة في التاريخ. ايوه، ممكن نعرف شو هي عشان نسويها؟ رح تلبسوهم وننزل كلنا مع بعض، ندخل مرة واحدة فجأة. okay so اوه اوه ايوه. ليه ما جبتوا شيالات؟ في شيالات. كيف؟ يسعد دينك يا كبير ملك. okay يا جماعة مستعدين؟ بس لا انا شوف، هو بس بنفوت هيك، تمام؟ بنفوت هيك على اساس انه نحن هيبة. okay لما تبلش الاغنية بنحط هاي، okay، ونبلش يعني اذا ما بدنا نسوي شيء سريع. يلا يا جماعة. Let's go bro, let's go. كان يحكوا لما يخطب حيكبر، طلع ايش قاعد بعمل بحياتي. He can. You know that man makes money the root of all evil. You buy from every woman and every man. This is the man world. But it would be nothing, nothing, nothing. Okay يا جماعة، زي ما شفتوا كيف حفل اجرام، وانا هلكت بصراحة، يعني ما بعرف يعني هاي الخطبة ما بعرف شو حسوي بالعرس. شكر خاص لكل اصحابي اللي اجوا، ما حدا قصر يا جماعة. شكر خاص لكم على الدعم اللي كثير حلو، وزي ما قلت لكم قناتي المشتركة مع صبا في ال description، وحيكون في فيديو نازل عليها، روحوا احضروه هسه. وبس اشوفكم على الفيديو وحوش. لا توجع لي راسي، خد جزرة والله لك مش فاضي، خد جزرة.